ببجي عايشة قصة حب من طرف واحد فخرجت عن صمتها. عملت المبادرة أنا هلا. برني ربك فكرة ولا أهضم. خلص من عيوني شركة ببجي، من عيوني حابة هيك اسرد على اللعبة وارجع العبها من اول وجديد، وحخلي الحمادات يفوتوا يقتحموا اللعبة هلا. امتى حفلة مصر؟ عنا حفلة بمصر قريبا ولا خلص اخذنا تبع القاهرة وخلص هلا؟ بدنا نرتاح. بدنا نرتاح؟ ايه. اي والله بدنا نرتاح، عم نحضر الاغاني وعم نحضر كم قصة، بس في عمل مصري مع انسان حيصدمكم ان شاء الله، وفي هيك اعمال جاي، في اشياء كتير لمصر، وممكن ان شاء الله يكون في حفلات، في ممكن يكون بالمملكة.